الوالدان زينة البيوت، زينة دنيا الإنسان. والله ثم والله إن الوالد زينة لحياة ابنه، ولو كان عاميا، ولو كان مريضا، زينة لحياة ابنه، ولا يعرف هذه الزينة حق معرفتها إلا من فقدها. وإن الأمة مهما كان حالها زينة حياة الابن والابنة. الوالدة في البيت زينة البيت. إذا دخلت البيت فسمعت صوتها ينشرح صدرك وتسكن نفسك. الوالدة زينة حياة الابن والابنة، ولا يعرف قدر هذه الزينة إلا من فقدها. رحم الله من مات من آبائنا وأمهاتنا، وبارك في من بقي منهم، وأعاننا على التودد إليهم.